أنا بحب الموسيقى كتير، وصلي 5 شهور عم بداوم بمعهد آريا، وعم بعزف آلة الكمان، وحبيت آلة الكمان لأنه هي هوايتي. أنا هدفي إنه أوصل لمراتب عالية وأعزف أغاني كتيرة، وإني أصير عازفة كمان إن شاء الله، وأعلم الصغار. اسمي جانا، بجنديرس بداوم معهد آريا للموسيقى. أنا بحب الموسيقى كتير، وصلي 5 شهور عم بداوم بمعهد آريا، وعم بعزف آلة الكمان، وحبيت آلة الكمان لأنه هي هوايتي، وبحب أوصل لمراتب أعلى كتير إن شاء الله. اللي شجعوني هن أمي وأبوي، شجعوني كتير على آلة الكمان، وأنا كمان حبيت الآلة. كنت أحب إني أعزف آلة الكمان لأنه بحسها هادية، ولهيك حبيتها. نحن إنه بنحب الموسيقى، والموسيقى من تراثنا، وهي موسيقى لغة العالم، ونحن شعب مسالم نحب السلام ونحب الموسيقى.